السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال، كنتمنى نهاركم يكون دايز ان شاء الله مبارك مسعود وباش ما كنتمناو. الله يعطينا ويعطيكم اللي فيها الخير ونهاركم مبروك. اليوم غادي نتقاسم معكم التقليه باللحم الراس. بالنسبة للتقليه راه ضروري الغسيل والتقطاع، واللحم الراس حتى هو مقطع شوية كبير، طروفه كبار ومغسول مزيان. كنرقدوا التقليه في الخل باش كتحيد منا كاع ديك الشوائب ديالها صافي، وكنخليوها تسقطر على راحتها. انا غسلتها بالليل وخليتها تتسقطر، يعني كاع داك الماء ديالها اللي تيبقى فاتح يحيد مع التسقطير، وخليتها في الثلاجة صافي. هنا كنديرها في الكوكوط، كنزيد عليها رحم الراس صافي، كندير كلشي وكنسد عليها. انا ما المهم هذا هو طياب التقليه بالنسبة ليا انا. هنايا درت تقليه ولحم الراس، زدت عليهم الثومه، زدت الكمون، زدت سكينجبير، شوية ديال الخرقوم عرق، وشوية ديال التحميره، هذيك التحميره fumée اللي مصايبه انا في الدار، وشوية ديال الملحة صافي. وكندير شوية ديال الزيت مخلطه ما بين بلديه وروميه، وكندير sauce tomate. هذه التقليه العادية، ما التقليه ديال العيد الكبير ما تنديروش فيها مطيشه صافي. وتنروي وتنسد مرة واحدة. وواحد المعلومة بالنسبة للتقليه، انا ما تنديرش فيها البزار نهائيا صافي. هنا سديت عليها، كانت طفات ليا البوطه الكبيرة والحمد لله اللي لقيت البوطه الصغيرة. هنا ها هي دي طابت وكتسد عليها، هي كتبغي السدان. مني حليت عليها بحال هكا. هنا بقى لها غير تشرب، طياب طابت صافي وخاصها غير تشرب. ديك الوقيته اللي غتشرب فيها لحت الحامض مصير، ودرت فيها الزيتون مسلاله، ودرت القزبر. انا كندير فيها القزبر كتعطي واحد le goût ما نعاودش ليكم، مع الزيتون البلدي والحامض مصير كتجي واحد المذاق. مهم كنشحرها كتبقى معقرة، كيبقى غير اليدام ديالها هو اللي تيبقى. وبالنسبة لهاد الشهيوات راه ضروري، راه واخا الصيف واخا الشتاء واخا كنتشهاو مرة كنديروهم، يعني التقليه وهذا والكرعين يعني لا بد منهم مرة. هنا فاش صافي نشفات ليا شي بقات غير الزويته من الفوق. هنايا صافي حطينا وغادي نتغداو. كنقول لكم بالصحة والراحة، اللي تشهاتها ولا اللي كتوحم ولا شي حاجة تسمح ليا، هذا المحتوى ديالي ديال الطبخ ما عنديش كيفاش ندير، ضروري خصني نحط هكا المحتوى ديالي اللي هو الطبخ صافي. هنا حطيناها وكانت كثيرة، راه ما حطيتهاش كلها، حطيت غير شي حاجة منها وخليت شي الاخر حتى المرة اخرى ان شاء الله. خبيته في الفريغو، مرة اخرى ان شاء الله نزيد عليه شوية لضا ولا شي حاجة اخرى صافي. هكا نستغل الوقت ما نرتاح شوية من الكوزينة صافي. هذه هي، انا تغدينا بالصحة والسلامة وجات بنينه صراحة، ما خلينا فيها والو وصافي. تكينا شوية ارتاحينا، ومن بعد خرجنا تمشينا هنا في عين الشق، هنا المسجد ديال العدولات. هنا ماني ال dessert اللي حداه. انا حاولت نوريكم شوية بشوية باش حتى الناس اللي في الغربة وهكا وهما ولاد عين الشق او بنات عين الشق يشوفوا شوية الحي ديالهم. هنا عين الشق بدات كتبدل، بدات كتزيان. هذه الجرده ديال الجامع اللي في الظهر ديال الجامع، هنا ما شاء الله داروا فيها العاب، داروا فيها في حقيقة متنفس ديال الوليدات الصغار وحتى الكبار. هكا كيجيو الوالدين مع وليداتهم، كاينين الالعاب. وحدا الجامع ولاو الخضاره ماني dessert ما شاء الله. زعما الامهات كيجيبوا وليداتهم كيلعبوا، وفي نفس الوقت كيتقداو يدوا معاهم التقديه ديالهم. الصراحة واحد المتنفس اللي هو زوين. كاينه هاد الجرده، وكاينه الجرده الاخرى ديال اللي على سوبيكو، اللي هي اللي كانت سينما الصحراء قبل. هذا شارع فاس صافي، وهذاك هو فضاء الحرية. كان déjà هاد فضاء الحرية كان déjà مدرسه ابتدائية ديال المنظر العام، كانوا ثلاثة. دابا هاد الطرفانيه داروها فضاء الحرية. كان في الاول خاص غير بالناس ديال التعليم، الاساتذة معلمين والعائلات ديالهم، ولكن في التالي حلوة لكل شيء، كل شيء ولينا كنستافدوا منه. في الاول ما كناش كندخلوا، كانت عندهم كانت واحد la carte خاصة بموالين التعليم. دابا ولينا كندخلوا كل شيء ولا زعما عمومي ومتنفس على قد الحال، ماشي شي حاجة اللي كبيرة ومتسعه وما فيهاش بزاف ديال الانشطة، ولكن quand même بعدا متنفس للناس ديال عين الشق. كيديو وليداتهم، كاينه تما واحد الالعاب وكيخليو وليداتهم يلعبوا في امان وهما راهم جالسين كيرتاحوا مقابلين وليداتهم في نفس الوقت. بالنسبة هنا للموني اللي كاين في هاد فضاء الحرية، مني زوين في المتناول ديال الجميع، ماشي زعما الثمن غالي، هذاك الشيء متواضع ولكن زوين ما بيهش، يعني ça passe اش قالوا اثمنه مناسبة. هنا اختارينا اش غادي ناخذو. صافي انا كما قلت لكم الاثمنه متواضعة وحتى المنتوج متواضع ما بيهش. صافي هادو هما الالعاب اللي كاينين تماك. هنا دركت واحد الوليد كان عاطيني بوجهه، ما بغيتش نخليه باين. تما شتي ديك الالعاب متنوعة اش كاين يلعبوا الوليدات ووالديهم راهم مقابلينهم. وصافي هنا طلبنا كابوتشينو café crème، طلبنا واحد ال cake citron، cake pomme وبسبوسه. زوينين ما بيهمش، زوينين. واحد المرة كنت طلبت عندهم cake chocolat ما كانتش زوينة، كانت محروقة وناشفه. هاد ال cake pomme عندهم زوينة ولكن ما داروش ليها ال nappage من الفوق، هذا هو الخطا اللي كانوا داروا فيها. صافي وكان داكشي زوين ما بيش، زوين على قد الجهد. صافي هنايا خدينا ال goûter ديالنا، ارتحينا، تبردنا، جمعنا. صافي هادشي اللي كاين. المهم حيدنا من الصهد ديال الدار وتنفسنا شوية وشفنا الناس بعينينا. ما هنايا ود العشاء تقريبا واحد شوية صافي وخرجنا. وفي الليل هذاك فضاء الحرية ولا زوين المنظر ديالو والجلسه فيه ولا تروعه، فن. ها هو كما وريت لكم في الليل. انا صافي خرجنا حتى الجرده هنايا، ملي خرجنا لقينا بدات تتخوى، ما خواتش بزاف ولكن باقي الناس الخضاره قلالو حتى هما بداو كيمشيو لانهم باعوا كلشي تقريبا. الله يوفق الجميع. صافي ومشينا في حالاتنا، مدوزنا عشية زوينة والحمد لله، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. وهنا صورت لكم الزنيقات ديال عين الشق. وصافي هادشي اللي كاين. هنا عاود دخلنا مع الجرده، يعني باقين شي وليدات كيلعبوا، باقين قلالو الناس ولكن باقين شي وحدين كيلعبوا، باقي الوليدات، لان مع الصهد اختي الديور شوية سخان، الواحد ولا تيهرب للجرادي ولا البحر، فيما كان البرد صايط كيمشي ليه بنادم. هذا هو اللي كاين. صافي هنا واحد القطار، دوك الناس اللي كيكريو الالعاب يعني كيترزقوا الله. حتى هذا مشروع بالنسبة اللي ما خدامش، والله الا مشروع زوين، هكا يدير هاد المشاريع زوين. شوف كان زوين والوليدات فرحانين ومستانسين. المهم يعني الدرويش راه عنده فين يحضر عينيه وعينين وليداتو، والله يسخر الجميع. صافي وهنايا ديال الخضار راه حتى هما ولاو غير قلال. هنايا المركز ديال عين الشق، ديال السبيطار القديم اللي كان اللي حدا العمالة الطبية، حتى هو كانوا جددوه. لا صراحة تبارك الله عين الشق غادا في الازدهار، كازا كلها ماشي غا عين الشق. هنايا الدنيا راه شوية خوات. هنايا باقي ما صلاوش العشاء، قدام الجامع كاينين الناس كيترزقوا الله، الله يرزق كل واحد والله يعاون كل واحد. يعني الانسان كيكافح باش كيجيب القوت اليومي ديالو، الله يرزق كل واحد والله يعاون كل واحد. صافي هنايا تمينا غاديين داخلين. وهذا غادي نقول لكم السلام عليكم وتهلاو في راسكم، والله يعطينا ويعطيكم اللي فيها الخير، والله يضيع لكم صحة. وهادشي اللي كاين. يلا السلام عليكم.